الحمد لله، بسم الله. درس جديد مع dialectuto.com. بالنسبه لهذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع لوبسيون فيزيوني، فراكسيوني، اورينتاسيون دو تكست اي الينيومون. فهاد لي زوبسيون اللي قلت يعني كيفاش نتعاملوا معهم او كيفاش نطبقوهم في الطابلو هو الاشياء اللي غادي نشوفوها حاليا. فليكزارسيس غادي نحاولوا نصاوبوا بحال هاد الطابلو الاولاني اللي عندي هنايا، ومن بعد غادي نصاوبوا هاد الطابلو الثاني. فهنا اول شيء نكري بالنسبه ليا غادي نكري يعني دوكيومون جديد ديجا صاوبته عندي هنايا، ونبدا نصاوب واحد الطابلو وغادي يكون فقط مثلا 3 sur 2 او 3 هذيك 3 sur 2 ما غادي نكتبوها له هنا الفوق. لوبسيون لاحظوا لوبسيون ديال فيل ما غادي نكتب فيها لا شيء، غادي نخليها حاليا. غادي نجي نكتبها هنا كازابلانكا، وتيبقى لكم الاختيار تكتبوا اي مدينه بغيتو، مثلا هنا اكادير بحال هكا فقط. فغادي نجي هنا نشرحها غير ماجيسكول سي ديال كازابلانكا، وهنا ديال لو ا ديال اكادير ماجيسكول. فبغيت نفيزيوني هاد لي سيلول. شنو معنى فيزيوني؟ بمعنى هاد سيلول هادي وهادي بغيتها تكون سيلول وحده. لاحظوا غادي نكليكي هنا فين كاين الكورسور تيمشي ويجي، ونجليسي غير في الاتجاه. نمشي لونغلي ديسبوزيسيون لو جروب فيزيوني، ولاحظوا ندير لو بوطون فيزيوني هنايا كليك. فكليكي في لو فيد بالعاني شنو تيوقع؟ هادي تتولي سيلول وحده. نحط فيها الكورسور ونكتب فيل بحال هكا. ثاني شيء بغيت فيل تكون مكتوبه في الوسط، كذلك كازابلانكا في الوسط، اكادير في الوسط. لاحظوا غادي نسيليكسيوني هادو كاملين ونمشي لونغلي اكوي، نعطيها لو غرا، وبشكل عادي نكليكي على بوطون ديال سونطري اللي كاين في لو جروب باراغراف، تيبان لكم يعني فيل شدت الوسط. فلوبسيون اللي خدمنا بها هي فيزيوني، بمعنى جمعنا ما بين اون سيلول. اون رومارك كاين جمع مجموعه ديال لي سيلول. غادي نجي ندير انسيرسيون باش نوضح. فغادي نسيليكسيوني هاد كاع هاد لي سيلول. لاحظوا ديسبوزيسيون فيزيوني شنو تيولي؟ تتولي اون سول سيلول هنايا. هذه اون رومارك باش تكون واضحه المساله. ثاني شيء صوبت فيزيوني. لاحظوا هنا كازابلانكا تحت منها كاين سيلول وحده، نفس المثال اكادير تحت منها كاينه سيلول وحده. غادي نرجع افيشاج ليكزومبل ديال اللي انطلقنا منه. فلاحظوا كازابلانكا فيها كليون 1 كليون 2، اكادير عندها 3 ديال لي كليون هنايا. يعني كيفاش نصاوبوا هذيك لا سيلول نقسموها على جوج، يعني غادي نديروا العكس تاع فيزيوني. غادي نمشي لهنا افيشاج بحال هكا. فلاحظوا هنا غادي نحط كورسور في هاد لا سيلول تحت كازابلانكا، نمشي لونغلي ديسبوزيسيون، ولاحظوا هنايا ندير العكس تاع فيزيوني فراكسيوني كليك، وهنا تيقول لي نومبر دو كولون على نومبر دو لين. مثلا بغيتها تكون مقسومه على جوج، غادي نقول ليه 2. يمكن لي ندير كتاب بحال هكا، ويمكن لي نزيد حتى لي لين، يعني ما غاديش نزيد لي لين، نكتفي غير فقط نقول له قسم لي لها 2 كولون. اوكي بهذا الشكل. نكتب هنا مثلا كليون بحال هكا، كليون 1 وهنا كليون 2. فهنا درتو البال درت فراكسيوني. نفس المثال غادي نطبقو هنايا، نمشي لفراكسيوني ومن بعد غادي ندير 3 كولون. بالعاني غادي نتعمد ندير نومبر دو لين، ما غاديش نخليها واحد غير 2 باش تشوفوا النتيجه شنو غادي يدير. اوكي لاحظوا قسم على 3 كولون، ولكن شنو وقع؟ زاد لا بروميير لين وزاد اون دوزيام لين. فهنا باش تكون النتيجه واضحه غادي نخليها فراكسيوني، نقول ليه 3 على 1. اوكي ونجي لهنايا ونكتب كليون 1 كليون 2، ونمشي لهنايا ونكتب كليون 3 بحال هكا. نسيليكسيوني لا لين كامله ونمشي لاكوي نعطيهم سونطري بهذا الشكل. شيء ثاني هنايا لاحظوا بغيت نصاوب هاد لي لين، هاد لي لين اللي كاينين ماشي هادي، هاد لي لين اللي كاين هنايا بغيت يكون عندي مجموعه ديال لي لين بحال هكا. لاحظوا استوس كاينه في وسط مايكروسوفت وورد. فهنا مثلا بغيت نصاوب لين، يمكن لي نمشي ندير ديسبوزيسيون ونكليكي على انسيري اون دوسو بحال هكا. هادي صحيح ماشي خطا. اي نوتر اوبسيون. لاحظوا هنا في لا سيلول ديال فيل غادي نكليكي على لا توش تابيلاسيون اللي كاينه في الكلافيي. لاحظوا فين تيمشي لكازابلانكا، كليكي على تابيلاسيون يمشي لاكادير، نمشي تابيلاسيون تينتقل من خانه لخانه. كليكي عاوتاني كليون 2 تابيلاسيون، يعني ما تنخدمش بلا سوغ. تابيلاسيون كليون 3 هي اخر خطوات اللي بغينا نقول. فلاحظوا غادي نكليكي على تابيلاسيون شنو تيوقع؟ تيكري اون نوفيل لين. تابيلاسيون تيمشي لا سيلول، تيبقى ينتقل من سيلول لسيلول، من تيوصل لهاد لا سيلول اللي الاخر كاع في الطابلو تيزيد اون لين. ولاحظوا نقدر نزيد مجموعه ديال لي لين بشكل سهل غير بطابيلاسيون بحال هكا. فتيكون شيء ايجابي الا بغيت نربح بها الوقت. فهاد لوبسيون ديال الطابيلاسيون هذا واحد بالنسبه لو بروميير طابلو. نرجع دوزيام طابلو.
فالطابلو الثاني لاحظوا بغينا نصاوبوا هاد الطابلو اللي عندي هنايا، ومن بعد بغيت ندير اوفيس نحطها في هذا المكان. يعني هنا غادي نخدموا لي زوبسيون ديال اورينتاسيون دو تكست اي لانيوم. اول شيء هاد الطابلو تيتكون من دو كولون على شحال من لين، واحد جوج ثلاثة على 4 ديال لي لين. غادي نجيو نصاوبوا بحال هاك الطابلو، يعني افيشاج. هنا لاحظوا كنت انا هنا كليكيت غير في هذا المكان باش نخرج من الطابلو، ولا بغيت نكمل الكتابه ديالي بشكل عادي، فنكليك بحال هكا نمسح الاشياء، انسيرسيون طابلو، ونجي لهنا مثلا نكتب ام اس وورد، ام اس اكسل، ملي تنقولوا ام اس بمعنى مايكروسوفت، ام اس من بعد باوربوينت، ومن بعد ام اس اكسس بحال هكا. فهنايا لي ماجيسكول بحال هكا، نعطي لكلشي لو غرا بهذا الشكل مزيان. اول شيء غادي نفيزيوني هادو، لاحظوا كليك نسيليكسيونهم كاملين، ديسبوزيسيون فيزيوني كيما شفنا، ومن بعد نكتب بشكل عادي هنايا اوفيس بحال هكا. فبغيت اوفيس نرشحها كيما بان لكم في المثال الاول، تكون في الوسط وتكون لورينتاسيون بشكل، او غادي نبين المثال باش يكون واضح. فالاوفيس بغيتها تكون بحال هكا في الوسط وبهذا الاتجاه. يعني كيفاش نوصل لهذه النتيجه؟ اول شيء غادي نسيليكسيوني اوفيس، ولاحظوا ندخل ديسبوزيسيون، وهنا في لو جروب الينيومون شنو عندي في هاد لي زوبسيون، لي الينيومون دو سيلول. ف او بار ديفو فين كاينه هنا غادي نحط كورسور، ولاحظوا شنو كاتبين في هذيك لانفو بول، كوان سوبيريور غوش، يعني من الفوق على اليسار. نكليكي هنا من الفوق في الوسط، من الفوق على اليمين. بطبيعه الحال حنا فين بغينا نحطوها في الوسط، يعني غادي نجي لهنا سونطري، فتتسونطر، لاحظوا سونطر لو تكست اوريزونتالمون في نفس الوقت فيرتيكالمون دون لا سيلول. هادشي اللي تنقلبوا عليه بحال هكا، تتسونطرها في هذا المكان. نسيليكسيونيها، وديما في لونغلي ديسبوزيسيون في لو جروب الينيومون لاحظوا البوطون اورينتاسيون دو تكست، كليك، ولاحظوا لوفيس تولي الاو من الفوق، ولاحظوا هذا البوطون تولي الا من هذا الاتجاه ديال الفوق والاسهم من التحت. نعاود نكليك عليها، ولاحظوا الا من التحت والاتجاه ديال الاسهم من الفوق، ولاحظوا هنا لوفيس تاخذ هذا الاتجاه. يمكن لي نبقى نكليك عليها شحال ما بغيت، فنبقى نكليك عليها بحال هكا عادي تلقى الاتجاه ديالها. فهذه كانت لورينتاسيون دو تكست زائد لالينيومون دو تكست. اون غومارك، ما نخدمش بحال هكا، لاحظوا ما نديرش هاد الخطا اللي بغيت نحطها في الوسط، ما نديرش نسيليكسيونش اوفيس ونجي لاكوي ونجي لهنايا سونطري. فهاد لي زوبسيون ديال سونطري اللي كاين في وسط الباراغراف هادو فقط تي سونطري لو تكست دون فاسون اوريزونتال ماشي فيرتيكال، يعني غير من اليمين لليسار تي سونطريهم. فلا بغيت نسونطري لو تكست اوريزونتال بلس فيرتيكال، خاصني نعاود نسيليكسيوني اوفيس وندخل ديسبوزيسيون ونكليكي على هاد لي زوبسيون اللي بغيت. وهنا مثال واضح، يعني كليكي في هاد الوسطانيه باش نسونطري اوريزونتالمون اي فيرتيكالمون.